هسه انتم حايرين بالجوله وتصيحون، وانا حايره شو البس اذا رحت لبغداد. عمي ترى البس بنطلون بوره احلى لو البس بنطلون عريض احلى؟ لا عريض، كوني خذ وراك. والله انتم حايرين بالجوله وانا حايره شو البس اذا رحت لبغداد. اريد فد شي حلو، بنطلون البوري حلو لو العريض؟ لا هذا والله العريض الطب 200 بكون كلها تشعقك. لا والله راح اراويكم وياه الاثنين. راح اراويكم اثنيناتهم وقولوا لي عليكم النبي البس يا هو الاحلى. راوينا خابر بنين كاميرا وراوي يا ابوي. والله هذن محاضرتين اثنيناتن هنا. هذا العريض. ها العريض هذا انا حايره البس عريض. هذا البنطلون العريض لو البس البوري احلى؟ قولوا لي ياهو الاحلى. ابوي اكيد ما منو الاحلى؟ بنات هذا احلى. بنين هذا احلى. بنين تقول البس البوي فرير. بنين عليك الله يا الاحلى، البس هذا الرفيع. شوفي رفيع هذا. لو البس هذا العريض. اي هذا.